السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع: ما هي أضرار لقاحات فيروس كورونا؟ طبعا إحنا عارفين إن أي تطعيم ممكن يتاخد ممكن يؤدي إلى شوية أعراض جانبية بسيطة، زي مثلا مكان الحقنة. ممكن يحصل فيه احمرار، ممكن يحصل تورم. ده شيء طبيعي. ايضا ممكن يحصل شويه سخونيه، ارهاق، تعب، صداع، اسهال. كل الحاجات دي كلها ما بتستمرش فتره طويله، بتقعد يوم او يومين، اكتر حاجه من 48 ل 72 ساعه وبعدين بتروح. وممكن لو اخدنا مسكن بسيط كل الاعراض دي كلها هتختفي. من ضمن الأضرار أو الآثار الجانبية في بعض الأحيان بيحصل نوع من أنواع الحساسية، قشعريرة، احمرار، ارتفاع في درجة الحرارة، احمرار في الجسم بوجه عام. كل الحاجات دي كلها برضك بسيطة، بندي حاجة للحساسية والأمور بتهدى وبتختفي الأعراض. ودي برضك حاجات معروفة من زمان في معظم اللقاحات بتحصل هذه الأعراض. طيب، بالنسبة للإشاعات اللي احنا بنسمع عنها في السوشيال ميديا، إن مثلا لقاح أسترازينكا بيؤدي إلى جلطات. حصل فعلا في بعض الدول الأوروبية إن حصل بعض الجلطات، خصوصا عند بعض السيدات من سن 30 ل 50 سنة. ولكن حتى الآن لم يثبت إن في علاقة ما بين هذه الجلطات وما بين اللقاح. وبالتالي الموضوع محتاج مزيد من الأبحاث على أساس يتم فهم هذا الموضوع. ودي حصلت حالتين أو ثلاثة كل مليون شخص. احنا عارفين طبعا ان استرازينكا ملايين من البشر خدته، مفيش منه اي مشاكل، ما حصلش جلطات الا زي ما اتفقنا حالات بسيطة قوي قوي، يعني 2 أو 3 في المليون. وبالتالي الموضوع محتاج ان احنا نعمل بحث عشان نتأكد هل في علاقة ما بين اللقاح وما بين هذه الجلطات ولا لا. بالنسبة برضك إشاعة تانية إن هذه اللقاحات بتؤدي إلى قلة الخصوبة عند الرجال. طبعا دي إشاعة مش مظبوطة، غير حقيقية. لأن أساسا هو فيروس كورونا نفسه لما بيجي للرجالة بيعمل نوع من أنواع ضعف في تركيز الحيوانات المنوية في السائل المنوي. لكن لم يثبت ان اللقاح بتاع كورونا سواء الصيني او سواء استرازينكا ان هو ادى الى نقص في خصوبة الرجال. طيب، بالنسبة برضك في برضك إشاعة تانية إن بيؤدي اللقاح إلى عقم النساء. طبعا ده برضك دي تعتبر إشاعة. وفي الحقيقة آلاف من السيدات الحوامل خدوا اللقاح، مفيش أي مشكلة خالص خالص، سواء السيدة حامل أو بترضع. ومنظمة الصحة العالمية ما بتوصيش بأن احنا نعمل اختبار حمل قبل إعطاء اللقاح. وبالتالي فهو آمن بالنسبة للحوامل وبالنسبة للسيدات اللي بترضع. فدي برضك من ضمن الشائعات اللي متداولة على السوشيال ميديا. في برضك من ضمن الشائعات أيضا إن دي مؤامرة من الغرب علينا علشان يحطوا شرايح معينة ويتجسسوا علينا. طبعا ده مش حقيقي إطلاقا. طبعا زي ما احنا عارفين ان في شركات زي شركة فايزر او شركة المنتجة لاسترازينكا او الشركات الصينية او كده، كل دي اساسا انتجت ادوية قبل كده وانتجت مواد طبية عديدة، وفي نفس الوقت مفيش اي دليل لهذه الاشاعات.
من ضمن برضك الإشاعات المتداولة إن هذا اللقاح هيعمل مشاكل فيما بعد عدة سنوات، وتظهر هذه المشاكل فيما بعد. برضك دي إشاعة الغرض منها برضك إن التضليل وادعاء كاذب، لأن هذه اللقاحات احنا محتاجينها جدا جدا في خلال الفترة دهيت، وأي تأخير عن إعطاء هذه اللقاحات للناس ده هيؤدي إلى ظهور سلالات جديدة. والسلالات الجديدة دي في منتهى الخطورة، لأنها بتبقى ممكن تكون أكثر شراسة وأكثر انتشارا. فطبعا مش معقول نعيش على وهم إن ممكن هذا اللقاح يعمل مشاكل بعد العديد من السنوات وما ناخدش اللقاح في الوقت الحالي وما نحميش نفسنا. طبعا في برضك بعض الإشاعات اللي تم تداولها على السوشيال ميديا ان اللقاح ما بيشتغلش على السلالات اللي هي المتحورة. لا، في الواقع ان ثبت ان اللقاح فعلا بيجيب نتائج، سواء الصيني او سواء استرازينكا، بيجيبوا نتائج كويسة مع السلالات المتحورة اللي هي الجديدة. وطبعا الموضوع محتاج أبحاث جديدة، لكن في الوقت الحالي النتائج مبشرة، وبالتالي ما نخافش من هذا الموضوع، لا بيجيب نتائج. في بعض الحالات برضك أو الإشاعات بتقول إن مفعوله عبارة عن عدة شهور فقط لا غير، وإن إحنا هنضطر نديه مثلا كل سنة. طبعا مهم جدا ان احنا نفهم مفيش اي مشكلة ان احنا ناخد هذه اللقاحات كل سنة في سبيل ان احنا نأمن نفسينا ضد مرض قاتل. وطبعا الناس شافت بنفسها ملايين من البشر توفت نتيجة هذا الفيروس القاتل، وبالتالي مفيش اي مشكلة ان احنا ناخد التطعيم كل سنة. وبالتالي ده شيء ما يخوفش وما ما يعملكش ازعاج اطلاقا. الحماية مطلوبة. مفيش مشكلة بالنسبة للموضوع ان انت تاخد التطعيم كل سنة. احنا لسه لغاية دلوقتي برضك مش عارفين ومش متأكدين فترة الحماية قد ايه بالظبط. ده هيبان بمزيد من الابحاث. في بعض الناس تداولت برضك ان في بعض التطعيمات، وهم يقصدوا التطعيم بتاع شركة فايزر، ان هو بيغير الحامض النووي. طبعا دي اشاعة برضك مغرضة. التطعيم ما بيغيرش الحامض النووي، وما بيخشش في النواة بتاعة الجسم البشري اطلاقا. وبالتالي برضك دي الغرض منها تخويف الناس، وطبعا احنا اساسا بننفي هذا الموضوع. في بعض برضك الاشاعات بتقول ان ده ممكن انا لما اخد اللقاح اصاب بفيروس كورونا. طب انا كده كويس، انا كده اساسا في الامان، خليني بعيد احسن. طبعا ده كده غلط. انت طبعا لما بتاخد اللقاح ما بيحصلكش مناعة فورية، فانت لازم برضك تلتزم بالكمامة والتباعد الآمن، لأنك أنت بتاخد فترة على الأقل لازم تاخد الحقنتين عشان يحصل لك مناعة. وهذه المناعة برضك في كل التطعيمات ما بتوصلش ل100%. وبالتالي احنا هدفنا أصلا إن احنا نوصل لأكتر من 70% علشان يحصل مناعة للناس، أو يحصل إن الفيروس يقل في الانتشار. وبالتالي فانت في الفترة الأولانية خصوصا أول ما خدت الحقنة ممكن يحصل لك عدوى. طبعا ده شيء طبيعي، لأن انت لسه الأجسام المضادة في جسمك ما خدتش فرصتها في ان هي تحميك. كذلك ما بين الحقنة الأولى والحقنة التانية انت ممكن يحصل لك عدوى من فيروس كورونا، لأن برضك لسه انت ما جسمك ما خدش فرصته في ان هو ينتج أجسام مضادة. لكن بعد الحقنة التانية نسبة الفاعلية
في اللقاح كويسة جدا جدا، سواء كان الصيني أو كان أسترازينكا أو كان بتاع شركة فايزر. كل اللقاحات النتائج بتاعتها ممتازة. وكلها المتوفر منها في الوقت الحالي معتمد من منظمة الصحة العالمية، ومعتمد من منظمة الغذاء والدواء، وبالتالي فآمن وفعال. فما نحرمش نفسينا من انك انت تاخد اللقاح. النقطة التانية اللي انا احب الفت النظر ليها، ان في حكاية ان آثار جانبية تهدد الحياة. لا، مفيش اي حاجة تمنعك من انك انت تاخد اللقاح. حتى الناس اللي عندها الايدز تاخد اللقاح، الناس اللي هي بتاخد كورتيزون ومناعتها قليلة تاخد اللقاح، الناس اللي عندها سكر او ضغط او امراض في القلب، كل الناس دي احنا بننصحها ان هي تاخد اللقاح. لسه في ابحاث بتجرى على الاطفال اللي هم اقل من 16 سنة حتى الآن، وبالتالي احنا لسه ما نقدرش ننصح بإعطاء اللقاح لهذه الأطفال. لسه الأبحاث لسه ما خلصتش. لكن بالنسبة لكل الفئات اللي أنا قلتها دهيت، احنا دول أولى، الناس الكبار السن أولى إن هم ياخدوا اللقاح. الناس اللي عندها القلب أو سكر أو ضغط أو شلل، الناس اللي عندها ضمور في العضلات أو كده، كل دول احنا بننصحهم ان هم ياخدوا. كذلك الحوامل، كذلك المرضعات، كل الناس دي كلها احنا بننصحها ان هي تاخد اللقاح. طب في بعض الناس بتقول والله انا خدت المرض، يعني انا جالي كورونا، هل يا ترى اخد اللقاح؟ ايوه، تاخد اللقاح. بعد حوالي اسبوعين ل3 شهور تاخد اللقاح، مفيش اي مشكلة. لان احنا ما نضمنش ان المرض اللي عندك ده الأجسام المضادة بتاعته تقدر تحميك فترة طويلة ولا لا. النقطة التانية برضك اللي أنا بحب ألفت النظر ليها، إن مين هم اللي ما ياخدوش اللقاح؟ اللي ما ياخدش اللقاح اللي هو جات له حساسية من الجرعة الأولى. لما خد الجرعة الأولى جات له حساسية من مكون من مكونات اللقاح. دول بننصح إن أنت ما تاخدش الجرعة التانية. او الناس اللي عندها كورونا في الوقت الحالي، يعني انت مريض كورونا في الوقت الحالي، فبننصحك انك انت ما تاخدش